في نمره وقعت تحت، طلوها رواق. لاحظ انت لازم تقعد لك سنتين او ممكن اقل واجب. تمام انا معبي. بدنا نشتغل صالون حلاقه اليوم، بدي اتعلم حلاقه عندك. مين نبلش؟ بدنا نبلش نحلق اليوم للشباب، فيش حدا؟ قبل ما تفكر انك تصير حلاق بدك تعرف تكنس اول يا اخوي، كنس شوف. لازم نتعلم التكنيس اول؟ والله قد واجب. يعني لازم نتعلم التكنيس عشان نتعلم نكنس الشعر، عشان نتعلم نحلق الشعر. انا عندي شاب كمان عشان اخليك تحلق. وينه؟ هي. هذا بكلف حلاقته. لازم نلبس الزي الرسمي للحلاقين، هيك صرت حلاق. هيك الحلاقين ايدهم الكف والمريول. لبسوا الكاب. ها. ايوه. كيف يا حبيبي؟ الله يرضى عليك. انت من اولها راح تغلبني. خلص له حلاقه، اضرب الكف المعتمد عندكم ولا فيش داعي له؟ لا عادي، كف النعيمه. كف النعيمه. نمسك زي هيك زي هيك. او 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 فرجيني كيف. شو اوعى انت مش مركن علي؟ بدك تبلش بنمرة عالية كونك انت مبتدئ لسه. انا مش عارف الشاب كيف مأمن راسه معي. مرة عن مرة بكره بصير زبونك، بصير ياخذ رقمك ويرن عليك من وراي. هيك تمام؟ كمل الشقة هاي. طيب انت حركت شقة بل شقة؟ والله بده متة. المسكة زي طلع. ايوه محمد حطها هيك. انت بدك حلاقة او بدك حلاق. ضروري. فن فن مش عن الحلاقة. بس ما عجبتني الحلاقة. طب انا خلصت؟ لا. طب اصبر بس اخلص. خذ راحتك. هلا فينا. انت ليش بدك تحلق؟ ما في شعر كثير. جد؟ معي مصاري زيادة. يعني هذا بدل انه الشعب الاردني مرتاح، ولا بس انت مرتاح؟ بس. بس هو. كم واحد يعني بس. معلم هاي المسكة يعني ما بمسكها غير محترف. هلا من اولها العصر. عريس ما شاء الله. ايمن يا خال، وديعك يا حبيبي، الله يحفظك. شو تؤمرني يا خال؟ قديش معلم اخذ منه؟ اخذ منه 5. مني لك 100 ليرة. الله يخلف عليك. هيك بحس الشعب الاردني مزنقل على الاخر. اشتغلت ب5، حلقت لواحد. هسه زي هيك كيف الحساب بتسووا فيه؟ خلص جيب لك بوكيت دخان. بالعادة في سوق انه الواحد يشتغل الايام هاي لا. ما في سوق. والله ما في سوق. هسه لو واحد بده يشتغل عند حلاق بتحاسبوه يومية ولا بتحاسبوه كيف بتحاسبوه؟ حسب، في ناس يوميا، في ناس على الثلث، في ناس على النص، في ناس ضمان. والاغلب حلاقين انه بنسبة يعني. نعم. اشتري فيها دخان لك انت، خذ. بنشوفكم على خير بشغل جديد.